يا صباح الخير. هاي وصلتي من الشغل ولازم أعمل غدا وبعدين روح لعند أهلي الساعة 4 تقريبا. جبت معي هدول، جبت قرع بظن اسمه وبندورة حمرا، فلازم لحق أطبخ قبل ما تعتم روح زور بيت أهلي. هلا بلاقي شوية صعوبة بهاي الطبخة لأنه بدها بشر هيك مشان تخلص من قشرة، فشوي بطول معي لأطبخها. طبعا ميرو لازم يضل عندي بالمطبخ، مشان هيك أنا على فكرة مشان خاطره مديت سجادة بالمطبخ لأنه كتير برد وما عم يروح من المطبخ، بضل دايما جنبي، فقررت مد سجادة. وهو جوعان أكيد، فلازم أطبخ الطبخة بسرعة. لسه ما بلشنا بالثياب الشتوية، فاشتريت لهم بس هالبيجامتين، ما بعرف إذا عم بينوا ولا لا. اللي عم يتابعني من زمان بيعرف إنه عندي مناسبة قريبا، فلهيك ما عم اشتري شي، مخبية كل شي للمناسبة إن شاء الله. هذاك اليوم شفت متابعة إلي عند الدكتور، أنا عم فوت عند الدكتور قالت لي مو أنتي اللي عندك قناة على اليوتيوب؟ قلت لها إيه. قام قالت لي أنتي عم تبيني أنحف من الفيديوهات، بالفيديوهات بتبيني صحة بس أنتي على الواقع أنحف. يعني ما بعرف كلمة حلوة ولا، بس قديش انبسطت بحكيها. مرحبا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اشتقنا لكم كثير ورجعنا لكم اليوم انا وميرو بفيديو جديد و vlog جديد. مثل ما شايفين الاجواء حوالي، شعري منكوش ما تدققوا. مثل ما شايفين الاجواء حوالي، نحن بالضيعة. فامي قررت اليوم حنعيشكم، بلش ميرو يلا. فاليوم امي قررت تزرع جرجير، فهلا حنزرع جرجير. خلينا نبلش الفيديو بعدين بنكملكم. المهم ما قدرنا نخلص المقدمة، بما انه بلش فصل الشتاء هيك الخريف، والله لازم نقول شتاء، ما بعرف كتير برد صار الجو، فلازم نبلش بالزراعات الشتوية. فأمي زرعت فجل وزرعت بقدونس وبصل، يمكن فرجتكم اياه المرة الماضية. اليوم قررت تزرع جرجير، فعنا بذر الجرجير، فهلا حنفرجيكم خطوات زرع الجرجير، فخليكم معنا. بلش ميرو، شوفوا شحاطاته كتير صغرانين عليه. لا تبكى ماما، وارفر ورا محمود ورا. بلشوا يجوا رفقات بعرفين كمان مشان يلعبوا معه. ماما لا يوم بنرا. هلا امي حتزرعه هون، هذا بعد ما نظفته منيح وحطت له كلور وتركته ينشف، فهلا هذا بدل ما تكبه فحتزرع فيه شغله. وعنا هنيك الفجل، شفتوا صار كتير كويس ما شاء الله. هلا حنشوف اذا راسه كبران ولا لا. والبقدونس ايه هنا. هاوي محمود جامو هادي. يلا يلا اهديت اهديت. Ji min bes goşt dikin kûkê derketiye teftê jî. چوکی رونی دراشین جرجیری ونکی و پوشی را دخن چو؟ اوخی. براشینی و اوخی سر بگری بس هفته. اوخی سر بگری؟ اوخی دنا کل سر. نه گودی پوش اونه اوخی سر دک و آب ده آب ده. اوی چه جرنده چه سر ده. Go. بجومني جانا قد أوف لي كر هاولي كمعني بز دارنا كذا. طبعا بعد ما زرعته امي المفروض هلا نبلش نسقيه كمان. چه؟ قررنا نتعشى، فحطينا عشاء خفيف، زبدة، لبنة، زعتر نوعين، هاد امي عملته طعمته كتير طيبة. اجت برفين. شو؟ بماما هوت، ها بماما هوت. وهون عم نغلي شاي. قديش اكل عشاء طيب، بس مثل عشاء بيت اهلي ما في شي طيب. امي عامله هون مخلل، افرجيكم كمية المخلل ما شاء الله.